معركة وادي المخازن، أو معركة الملوك الثلاثة، أو معركة القصر الكبير، كلها أسماء المعركة واحدة. انتصر فيها أهل الإسلام على عدوين: عدو صليبي كان طامع في ثروة المغرب، وعدو خائن يبيع دينه وأهله. فترة حكم الدولة السعدية للمغرب الأقصى، ومن بعد ما مات الغالب بالله، تولى زمام الأمور ولده اللي سمى راسه بالمتوكل على الله. لكن كان المتوكل على الله إنسان ظالم وسفاك لدماء المسلمين رغم الفقه ديالو، فبدا بخوتو فقتل منهم جوج وسجن الثالث. ولأن العم ديالو أبو مروان ملقب بالمعتصم بالله كان كبر منه في السن وكان أولى منه حكم المغرب، فخاف على راسه من بطش المتوكل، ولجأ هو وأخوه أحمد للسلطان العثماني سليم بن سليمان طالبين للنجدة والمعونة. فوافق السلطان العثماني ومدهم ب5000 جندي عثماني، فهجم بهم على المتوكل وهزموا قرب مدينة فاس ودخلها عام 983 هجرية، ومن بعد بسط السلطة ديالو على مراكش. أما المتوكل فهرب لسوس ومنها لسبتة ثم لطنجة، حيث هو بدوره طلب النجدة من سيباستيان ملك البرتغال اللي لقاها فرصة باش يحقق أحلام البرتغال التوسعية في المغرب. وكان سيباستيان ملك على الإمبراطورية البرتغالية اللي كان النفوذ ديالها هذاك الوقت يمتد على سواحل إفريقيا وآسيا وأمريكا. وللتحضير للحرب قام سيباستيان بدعوة فيليب الثاني ملك إسبانيا للمشاركة في هذه الحملة اللي سماها حملة صليبية على الدولة السعدية، باش ما تحاولش مرة أخرى تدخل الأندلس بمساعدة العثمانيين. فقام خالو ملك إسبانيا بإمداده بالمراكب و20,000 من الجنود الإسبان، زادها على 12,000 من جنود البرتغال، كما أرسل له الإيطاليين 3000 جندي ومثلها من ألمانيا، وحتى البابا أرسل له 4000 أخرى و1500 من الخيل و12 المدفع. وقدر ملك البرتغال يجمع حوالي 1000 مركب باش يوصل الجيش والعتاد للأراضي المغربية. كان عتاد الجيش البرتغالي يقدر بحوالي 28,000 مقاتل بقيادة سيباستيان، أما الجيش المغربي فكان حوالي 40,000 محارب بقيادة أبو مروان عبد الملك. اختار عبد الملك القصر الكبير كمقر للقيادة، وفي نفس الوقت وضع ناس اللي كيراقبوا تحركات سيباستيان والجيش ديالو بدقة. فكتب عبد الملك لسيباستيان قائل: إني قطعت للمجيء إليك 16 مرحلة، فهلا قطعت أنت مرحلة واحدة لملاقاتي. فتحرك سيباستيان بالجيش ديالو في اتجاه القصر الكبير رغم النصيحة ديال المتوكل والرجال ديال ملك البرتغال باش يبقى في أصيلة الساحلية ويكون على اتصال بالمؤن والعتاد والبحر. ومن بعد ما عبر سيباستيان والجيش ديالو الجسر الوحيد على وادي المخازن، أمر عبد الملك خوه أحمد المنصور في كتيبة خاصة من الجيش باش ينسف قنطرة وادي المخازن بالليل. بدات المعركة وبدا السلطان عبد الملك كيحمس الجيش على القتال من فوق الفرس ديالو رغم المرض الشديد ديالو. أما الرهبان والقساوسة فقاموا بإثارة حماس جنود أوروبا الصليبيين، وكيقولوا لهم بأن البابا محى الذنوب والخطايا كاملة ديال الجنود اللي غادي يموتوا في المعركة. بدات الطلقات النارية المعلنة ببدء المعركة، فهجم أحمد المنصور بمقدمة الجيش ديالو على مؤخرة الجيش البرتغاليين، وتم إشعال النار في بارود البرتغاليين. ثم تم مهاجمة الرماة البرتغاليين، فتفاجأ الجيش البرتغالي من قوة المغاربة والدهاء الحربي اللي عندهم. فبدأوا الجنود البرتغاليين كيتساقطوا الواحد تلو الآخر، والباقيين على قيد الحياة هربوا باتجاه قنطرة وادي المخازن، ولكن كانت الصدمة أكبر من اللي لقاو القنطرة ما كايناش. فبداو كينقزوا في النار من شدة الرعب، فغرق اللي غرق وتشد اللي تشد ومات اللي مات. مات سيباستيان ملك البرتغال ومعاه الألوف بما فيهم أغلب نبلاء البلاط وقادة الدولة البرتغالية يوم.
أما المتوكل الخائن فحاول الهروب في اتجاه الشمال، فغرق هو أيضا في النار، وبقات الجثة ديالو مهزوزة فوق الماء. فتم سلخ الجلد ديالو وتعمر بالتبن وداروا به في أرجاء المغرب باش يكون عبرة، حتى تمزق وتفسخ الجلد ديالو. أما السلطان عبد الملك فتوفي بعد انتهاء المعركة بسبب الجهد اللي بذل في قيادة الجيش وتحميس الجنود رغم المرض الشديد ديالو. استمرت المعركة حوالي 4 ساعات و20 دقيقة، وكان النصر فيها بفضل الله، وبفضل المعنويات العالية للجيش المغربي، وبفضل النفوس اللي كانت حاسة بالمسؤولية، وكذلك بفضل الخطة المدروسة والمحكمة. في هذه المعركة ماتوا 3 ملوك، هم عبد الملك وسيباستيان والمتوكل. وبسبب هذه الحرب فقدت البرتغال ملكها وجيشها ودولتها، فانهارت البرتغال عسكريا وسياسيا واقتصاديا، والناس ما صدقوش أن الملك ديالهم مات، وتحول أمل عودة الملك لظاهرة مرضية. شبه المؤرخون معركة وادي المخازن بغزوة بدر، وذكرها المغاربة في شعرهم ونثرهم، كما أشار إليها ابن القاضي في كتابه حين قال: فانظر لحكمة الله القهار، أهلك 3 ملوك في يوم واحد وأقام واحدة. وكانت هذه المعركة سبب في بناء دولة قوية عظيمة كان بالمقدور ديالها تستعد أمجاد الموحدين والمرابطين، حيث وصلت الدولة للأوج ديالها في عهد أحمد المنصور الذهبي اللي كان هو المؤسس ديالها، وكان له الفضل في تأسيس نظام إدارة جديد سماه المخزن.